بقالي ساعة بحاول افوق كده وصحصح عشان اعمل مقدمة معاكم ومش عارفة. الحمد لله اخيرا كده فقت وقلت اصبح عليكم صباح الفل عليكم. يا رب تكونوا كويسين في احسن حال. بصوا النهاردة ابني اياد بقى عنده 34 يوم، تمام؟ فالنهاردة ميعاد عملية الطهارة بتاعته، فقلت كده هقضي اليوم معاكم وهقول لكم الدنيا بتمشي ازاي، عشان الناس اللي عندها بيبي لسه جديد او الناس اللي داخله على ولاده. فانا اول مره طبعا تعرفين انا عندي ديمه، فمعرفش ايه الموضوع بيتم ازاي يعني تفاصيله كلها ما عنديش خلفيه عنها. فانا النهارده حاجزه ميعادي عند الدكتور الساعه 2، فهننزل هنروح نشوف الموضوع هيتم ازاي، ياخد وقت قد ايه انا برضو مش عارفه. ولما ارجع هحكي لكم الدنيا بتمشي ازاي وايه اللي بيحصل، عشان برضو تبقوا واخدين بالكم وتبقوا عارفين تطورات الموضوع. فانا عايزه اقول لكم شايله هم الموضوع ده من اول يوم اتولد فيه، والله مش من اول يوم، يعني ممكن من قبل مولد، من ساعه ما كنت حامل وانا كنت شايل هم الموضوع ده. فبس هقول لكم ايه اللي حصل يعني، وايه اللي خلينا نأجل النهارده. فهننزل بقى دلوقتي عشان متأخرش على الدكتور، ولما ارجع هحكي لكم ايه اللي حصل. خلصنا الحمد لله. عملنا الطهارة وهو خرج، بس مش مبطل عياط وزعلان قوي وصعبان عليه نفسه، وان هو غضبان ومش عايز ياكل، وعارفين انتوا عياط الصعبانيات ده. بس انا قلت احاول كده اهديه شويه قبل ما امشي، عشان بعد كده لما اروح ان شاء الله احكي لكم ايه اللي حصل وايه الدكتور قال لي ايه وايه الادويه اللي هاخدها لحد ما يبقى كويس يعني. تعالوا بقى نجهز الغدا كده مع بعض. طبعا انتوا عارفين النهارده اليوم ما كانش فيه وقت خالص ان انا اعمل اكل، فقلت بقى اخلي محمد يجيب كده حاجات مجمدات وخلاص من السوبر ماركت ونعمل اي حاجه. كنت جاب ناجت اللي هو بتاع اطياب، كده يجيب لي سوسيس، بيكون 3 كده مع بعض، وده كده كيس بطاطس. هبدأ بقى اجهز الغدا. قطعت يا بنات خلاص السوسيس، وبعد كده بشوحه كده في شوية زيت. يعني ممكن احط مع السوسيس احط جبنه موتزاريلا، احط خضار مثلا لو انا عندي مثلا فلفل احطه، ممكن احط فيه بصل واحط كاتشب. ممكن بقى يتاكل كده في سندوتشات، حط مع مكرونه، اي حاجه كده سريعه لما الواحد بيكون مزنوق وما عندوش وقت يعمل اكل، او مثلا مش عايز يجيب حاجه من بره كتيك اواي، حاجه كده تكون سريعه. طبعا مش صحيه قوي ان الواحد ياكلها كل يوم، بس كل فين وفين كده لما بتزنق وما بيكونش عندي وقت ان انا اعمل اكل زي كده، بلجأ على طول للحل دوت. لقيت عندي برجر في الفريزر، قلت اعمله. النوع ده اللي هو ميتلاند، النوع ده كويس، حجم البرجرايه فيه كبير وما بيتكشش، وطعمها كمان حلو. وخلاص يا حلوين، خلصنا اسرع غدا في التاريخ. حمرت البطاطس وحمرت كمان البرجر، وادي المكرونه وعليها السوسيس والكاتشب والجبنه الموتزاريلا، وحمرت كمان الناجتس. ودي المكرونه بيضه وحطيت عليها صوص اللي هو تكساس طعمه حلو اللي هو ده.
فحطيت كده وخلاص جهزت كده الغدا وبألف هنا. تعالوا يا بنات، عايزه اوريكم هديه لسه جايه لاودي، حلوه قوي قوي وفكرتها جامده جدا. قولوا له ايه رايكم في الحلاوه دي. بصوا يا بنات، انا لقيت بقى احلى بنوته اسمها جيسي بعتالي على الانستجرام وقالت لي انا مجهزه لك بوستر لاياد، وعامله الديزاين بتاعه وكاتبه التاريخ وعامله كل حاجه كل حاجه زي ما انتم شايفين، ومخلصه الديزاين كامل كده عشان تخليها له ذكرى لما يكبر يبقى شايف كل الصور. لقيتها حتى كاتبه الاسم والتاريخ الميلاد اللي هو 15/6. فبصراحه انبسطت جدا. الديزاين بصراحه تحفه، بما اني بقى مصممه جرافيك فانا بقول لكم الديزاين خطير وعندها تصميمات جميله جدا. فانا المفروض ان انا احط اودي هنا في المكان دوت وانيمه طبعا، او بعد كده بقى على حسب مراحل عمره يبدا يقعد يبدا يقف يبقى يعمل اي شكل هو عايزه. فالمفروض ان انا اجيب الدايره دي والسهم ده واحطه على الارقام ديت، وبالسهم ده احدد ان كان هو عنده شهور ولا عنده سنين. فلو هو عنده شهر فانا المفروض هحط الدايره دي على نمبر 1، وبعد كده هاجي بالسهم ده وهقف على مانث كده، فده يبقى شكله هو بقى يبقى نايم هنا. فدي بصراحه ذكرى حلوه قوي، انا كنت بشوفها من فتره على الانستجرام وبشوفها طبعا اونلاين، ان انت كل شهر تصوري ابنك او بنتك صوره كده حلوه للذكرى باشكال كده مختلفه. بعد كده لما يبقى عنده شهرين 3 تبداي تغيري، وبعد كده لما يبقى عنده سنين فنبدا بقى نغير كده ونحط السهم على الكلمه كده هنا، وتبقى هنا بالعمر بالسنين. فبصراحه فكرتها حلوه قوي. فانا اودي تم شهر الحمد لله، فهصوروا الصوره دي هنا في نمبر 1، وبعد كده كل شهر باذن الله هغير الدايره ديت واحطها على الشهور على حسب عمره. بس قولوا لي ايه رايكم. عجبني التصميم قوي وسيمبل وهادي ومفهوش زحمه، وبصراحه الوانه جميله قوي. انتوا كمان لو حابين تعملوا حاجه زي كده او تسيبوا ذكرى لاولادكم يشوفوها لما يكبروا، هحط لكم اللينك بتاع جيسي، اسمها البيج بتاعت ذا بيبي جيفت على الانستجرام. فلو انتوا عايزين تطلبوا حاجه من هناك او تعملوا بوستر زي ده هتعملوه كمان خصم 10% لاي حد هيقول لها ان هو جاي من عند نغم. فبصراحه جميل جميل جميل، وفكره بصراحه حلوه وبرده مش مكلفه قوي. تعالوا كده نرتب الليفنج مع بعض، بما ان هو اكتر مكان احنا بنقعد فيه واكتر مكان بيتبهدل واكتر مكان بنبقى عايزين تاني يوم لما نصحى نقعد فيه نحس ان هو رايق. فانا هبدا النهارده ارتب كده الليفنج قبل ما انام، بحيث ان الصبح ما بقاش ورايا حاجه فيه ونكمل بقى يومنا في حاجات تانية اهم. قلت كده خليني في اخر اليوم الحاجات اللي ورايا محتاجه ان انا اعملها على طول. وقلت في المره كمان احكي لكم ايه اللي حصل عند الدكتور وايه الحاجات اللي المفروض اعملها هنا. بس كنت بشيل اللاب بتاع محمد واشيل كمان الكتب بتاعه ديما كانت طالبه معاها كده مذاكره اليوم دوت، فطلعت لها الشيتات اللي المفروض المدرسه مديها لها ان احنا نقعد نحلها يعني في الاجازه. فقعدت تحل في كام ورقه كده شويه، وبعد كده اتكلت كده بقى وراحت نامت وسابت الدنيا كده زي ما انتم شايفين. لميت لها الكتب بتاعتها وقلت ارتب الكنب، محتاج يتنضف ومحتاج يترتب، وكان الارض فيها حاجات طبعا واقعه عايز تتكنس وتتنضف. فقلت اظبط كده الاوضه معاكم واتكلم معاكم كده واحكي لكم ايه اللي حصل. ما عرفتش اول ما جيت ان اقعد واتكلم معاكم واحكي لكم كده بالتفصيل. قلت خلاص كده وانا قاعده كده بالليل وبعمل الاوضه وبرتبها اقعد اتكلم كده معاكم واحكي لكم. قبل مولد على طول انا سالت الدكتوره على موضوع العمليه الطهاره ديت بالذات، لاني انا ما عنديش خلفيه عن الموضوع خالص. فهي قالت لي ايه، قالت لي ده بيتحدد بعد ما البيبي بيتولد. كده كده الدكتور الاطفال بيشوفه في الحضانه فبيقدر يحدد ان كان الطفل دلوقتي محتاج يعمل العمليه ديت ولا بنستنى عليه شويه. فقلت خلاص تمام. طب لو اوكي هحتاج، قالت لي الدكتور الجراح بيجي انا كده في اليوم اللي انا ولدت فيه انا بت في المستشفى، فهي قالت لي انت كده كده هتبقي بايته، فلو احتاجنا هكلم الجراح وهيجي ويعمل العمليه على طول ما تاخدش وقت. قلت خلاص تمام. فجي يوم الولاده الدكتور بتاع الاطفال بتاع الحضانه قال ايه لا نستنى شويه، ممكن نستنى اسبوع كده او مثلا على شهر. فقلت خلاص انا هودي اياد عند الدكتور بتاع ديما اللي متابع معايا من وهي صغيره
عشان يعمل تشيك بتاعه ويطمن، وكمان يعمل لي فايل. ودي حاجه مهمه جدا بجد، بنصح بيها اي ام داخله على ولاده انها تعملها. يعني انا ديما اول ما اتولدت تاني يوم تقريبا او تالت يوم وديتها عند الدكتور تامر وعمل لها الفايل، وبقت تتابع معاه من وهي لسه بيبي لحد دلوقتي. فعملت كده برضو مع اياد، والحمد لله عمل له فايل وفحصه كويس جدا وطلع كل حاجه تمام. هبدأ دلوقتي انضف الكنب بما اننا بالليل وخلاص محدش هيقعد على الكنب تاني. فحاجه من حاجتين يعني، لا اما تنضفيه اللي هو تنظيف بالمكنسه، ده لو هيشفط في تراب كتير او في حاجات تحت الشيلت وعايزه تنضفي كويس جدا وفي اطفال كتير بيتبهدلوا طول اليوم، او تعملي زي ما انا عملت كده وباي قماشه تنفضي كده على السريع. بس انا عايزه انضف الكنب تنظيف جاف عشان فيها بقع كتيره جدا. فانا هستخدم الفوطه اللي هي بتاعه التنظيف بتاعه جرين ويب، في منها الشكل ده وفي منها الجلوفز، بس انا اعتقد الجلوفز هيبقى افضل، هتكوني متمكنه منه اكتر وهينضف معاكي احسن من دي، لان دي ساعات بتبرم كده معايا. فهنضف واوريكم البقع اصلا شكلها عامل ازاي وهي فعلا هتنضفها ازاي. بجيب الجزء اللي هو الخشن ده وهبدا انضف بيه. ساعتها بقى لما سألت الدكتور وقلت له على العملية، قال لي لا، البيبي عنده الصفرة وباين ان هي نسبتها كبيرة، ما يفضلش ان احنا نعمل العملية وفي صفرة، عشان لو لا قدر الله حصل عملية ممكن يحصل نزيف. فبنستنى شوية على شهر كده او على 40 يكون البيبي شد حيله ونتأكد خلاص ان مفيش صفرة خالص في الجسم. فعلا عملت كده والحمد لله. ساعتها برضو اياد اتحجز في الحضانة لحد ما الصفرة نزلت، لان كانت نسبتها عالية زي ما انتم عارفين، وده اللي كان مأخرني عنكم. فلما رحت بإياد للدكتور في اول ما اتولد، وبعد كده رحت لما تم شهر، قلت له خلاص كده تمام نبدأ نعمل وكده. قال اوكي. حجزت بقى مع دكتور جراح تبع دكتور تامر، جالي العيادة وحجزت معاه في اليوم دوت، وراح وما كملش خالص 10 دقايق. هو اتعملت بتبقى ليزر، هو خده طبعا مرضيش يدخلني انا ولا باباه، هو كان معاه الممرضة بتاعته وخلصوا كده. وعايزه اقول لكم كان صعبان عليا جدا، انتوا ما شفتوش منظره والله العظيم، انتوا لو شفتوا منظري يوميها انا قعدت اعيط، كان صعبان عليا من كتر ما هو متشحتف كده وعامل بقه كده وتانيه وزعلان، وكانت حالته بجد صعبه على اي حد. التعليمات بتاعه الموضوع ده: ندهن على المكان مرهم جراميسين لمده 10 ايام مع كل تغيير حفاضه، واول 3 ايام خافض حراره اللي هو الستال بتاع الاطفال 3 مرات في اليوم لمده 3 او 4 ايام، عشان لو سخن او تعب يبقى بناخد مسكن وخافض حراره. عملت كده فعلا ساعتها والحمد لله. هو اول يوم بس كده اللي كان مزمزق فيه وكان غضبان وزعلان، لكن تاني يوم كان كويس. وعلى اليوم الثالث البلاستر يبقوا حاطينه على الشاش دوت في المكان ده بيكون خلاص وقع. والحمد لله تمت العملية كده بنجاح. وبصراحه كنت شايله هم الموضوع دوت، فقلت اقول لكم الحاجات اللي المفروض تعملوها، فانتوا خدوا بالكم ما تاخدوش القرار ده الا لما الدكتور يشوف البيبي ويتاكد ان ما عندوش صفرة وان كل الامور تمام. وكمان الوزن بيفرق في الموضوع ده، لو وزن البيبي قليل يفضل نستنى شويه لحد ما يبدا يزيد، وبعد كده تعملها له على طول. تعالوا بقى نرجع للروتين بتاعنا. والله العظيم وحشني جدا تصوير معاكم. انا عارفه ان انا مقصره معاكم في الفيديوهات بس غصب عني، يعني انا يومي لسه متدربك ولسه مش منتظمه كده ففي يوم الطبيعي العادي، فتخيلوا بقى مع شغل او تصوير الموضوع بيكون شويه لسه صعب عليا. فاعذروني كده واستحملوني كده الفتره دي لحد ان شاء الله نرجع لنشاطنا كده تاني. المهم خلصت كده الاوضه، عملت الكنب، شايفين البقعه كانت عامله ازاي؟ وبجد الفوطه دي ممتازه، بتشيل البقع بطريقه كويسه. طبعا لو ما عندكيش حاجه زي كده هتستخدمي التنظيف العادي، يعني فرشه كده تكون نظيفه خليها للمفروشات واي منظف عندك. وانا بفضل البرسيل الجل لان ريحته حلوه وكمان ما بيكلكعش كده ولا بيغير الحاجات اللي انتي بتغسلي بيها. فاعملي كده تنظيف وبعد كده فوطه مبلوله ونشفي، هتلاقي الكنب عندك بقت زي الفل.
شايفين البراويز بعد ما اتركبت طبعا كانوا واقعين، كنت لازقاهم بدبل فيس، ودي اسوأ حاجه ممكن تلزقي بيها البراويز. ممكن تجيبي هوك بس يا ريت الشفاف، لاني انا مش لاقياه، ولو لقيتوه وعارفين بيتباع فين يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات، لاني انا جبت الهوك العادي وبرده بيقع وبيعمل فراغ كده بين الطابلو او البرواز اللي محطوط وبين الحيطه، وده حاجه انا مش حباها، عايزه الحاجه تبقى لازقه كده على الحيطه زي ما انتم شايفين. فاضطريت ان انا الزقهم تاني بالدبل فيس عشان بس الشكل الجمالي يبقى حلو. وبكده يا حلوين نكون وصلنا خلاص لنهايه الفيديو ونهايه اليوم ونهايه الروتين المسائي. يا رب يكون عجبكم وكان كده خفيف على قلبكم. طبعا لو انتوا وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل حاجه انا بنزلها، واعملي لايك جامد للفيديو ده وكومنت حلو زيك عشان تشجعيني. وبس كده، اشوفك على خير فيديو جديد. باي باي، مع السلامه.